اغنيه ثالثه شمال بتاعت الاهلي. ثالثه شمال اغنيه امنتك بتاعت عمرو. شمس الحريه للزمالك. محظوظ طبعا بتاعت تامر عاشور. بتناديني تاني ليه؟ زق زق اللي اللي اشتغل. هو في اغاني كتير يعني مثلا كنا بسمع فيها الحب. والله يعني مش لازم فالنتاين اسمع فيه اغاني، انا بسمع اغاني عامه يعني. لا انا عامه بعشق جورج. لا مفيش حاجه. اغنيه عمرو دياب بيهمك فيها؟ ما اسمعش اغاني، بسمع شعري بس. دونت ليت مي داون. هو انا قلت لك ما بجيبش هدايا ومحدش بيجيب لي هدايا، هسمع اغاني لمين؟ ولا لا عدي عدي عشان انا بحب عمرو دياب. لا مش عارفه، لا مش بسمع اغاني، لا مش بسمع اغاني حب، كل حاجه اي هبل كده. كانت امبارح عمرو دياب. ايوه ريلي بيلي. ايه؟ ايه؟ لا انا بسمع كل الاغاني الحزينه. بسمع شعري بس. قصاد عين. ايه؟ بيت كبير. بيت كبير انت كنا مشغلين يا عم اللي بيلي. لا ما فيش الكذب ده. ناسي شكلها. احمد شيبه. ايوه لازم نسيبها يبعد الحب. عشان تشتري هدايا لازم نخسرها يبعد الحب ده. لا ما انا ما فيش اغنيه معينه عشان بحب عمرو دياب فبسمع اغاني كتير له. كنت شغالين في العبان شويه. لا اللي هي بتاعت ممكن تكون اول مره. ايوه حب طلع كمين. معاك قلب تالتة شمال.